شفتي العنوان؟ اذا دخل تفرج في دروس ال S1 بالنسبة ل filière soins infirmiers وكذلك système de validation والغياب. قبل ما نبدا، ما تنساوش ديروا abonner و like، واي حاجة ما فهمتوهاش كتبوها في les commentaires، حتى ان شاء الله ملي غتبداو القراية احتاجيتو اي حاجة انا هنا، مرحبا بكم. اولا قبل ما ننسى، مبروك للناس اللي تقبلوا، مرحبا بكم في l'ISPITS. غنصحكم بحاجة وحده اللي هي الصبر، وثاني حاجة غنصحكم بها اللي هي كونوا à jour، يعني ما تخليوش les cours يتجمعوا عليكم. اي حاجة قريتوها رجعوا للدار راجعوها، حيدوها عليكم. يعني انا عارفه بلي صعيبة شوية حيت système كما عارفين 8 12 2 6 وزيد عليها الطوبيس والطاكسي، mais خصكم تقاتلوا وغتولفوا دغيا. غير كونوا à jour باش ان شاء الله تفاليديو في ال normal وترتاحوا. نبداو بالنسبة لدروس ال S1، كاين microbiologie، pharmacologie، sémiologie et l'anatomie، psychologie، sociologie، l'informatique، langue et communication، droit et déontologie. كيف ما شفتو كاين سبعة ديال les modules. هاد سبعة ديال les modules كيتقسموا لجوج: les majeurs و les complémentaires. بالنسبة لل majeur كاين l'anatomie، sémiologie، microbiologie وال pharmacologie. Système ديال ال validation ديال هاد les modules majeurs هو على 10، وخاص المهم تجيب على الاقل 8 الا بغيتي دوز ل rattrapage ولا دار ليهم compensation، يعني تكامل بحال système ديال la fac. واحد ال module مثلا جيب فيه 12، ديك جوج ديال النقاط غتزاد لهاد ال module اللي جيب فيه 8 وغتجيب 10 ديالك. هاد ال compensation كتكون مورا rattrapage، الا ما فاليديتيش يعني جيب 8 ديالك. غي entre parenthèses، هادشي علاش قلت لكم كونوا à jour باش ما عندكم ما ديروا بهاد الحريره كامله. ندوزو les modules les complémentaires، عندنا psychologie et sociologie، droit et déontologie، l'informatique، langue et communication. هادو حتى هما ال validation على 10، وخاص على الاقل تجيب 5 باش دوز ل rattrapage ولا دار لهم compensation كيف ما شرحت. اللي ما فهمش شي حاجة les commentaires. اذا ندوزو الغياب. عندك الحق تغيب 6 ديال السوايع، يعني 3 ديال الحصص، حيتاش كل حصة فيها جوج ديال السوايع. الا غيبتي وما درتيش مبرر، يعني ما جبتيش شهادة طبية كحد اقصى 24 ساعة ولا 48 ساعه، هذاك ال module اللي غيبتي فيه 6 ديال السوايع غيمشي نيشان ل rattrapage، يعني ما عندكش الحق في العاديه. نزيد نشرح لكم، مثلا ناخذ هذا ال module اللي هو psychologie et sociologie، فيه جوج ديال les éléments، يعني الا غيبتي في ال psychologie بوحديتها جوج ديال السوايع، ماشي زعما راه بقات لك 6 ديال السوايع في ال sociologie، لا، بقات لك فقط 4 ديال السوايع حيت هما module واحد. نزيدو مثال اخر، ناخدو مثلا droit et déontologie. الا غيبتي في ال droit 6 ديال السوايع فراه كيدوز ل rattrapage module كامل، يعني ال droit و déontologie بجوج، ماشي زعما راه باقالك 6 ديال السوايع في ال déontologie، لا، ما بقاتش. كنتمنى تكونوا فهمتوا. واحد الحاجة نسيتها، الا رجع لك شي module مثلا في ال S1 ما تفاليداش، فراه كتعاود العام، يعني كتعاود ال S1 كامله، ولكن ما كتقراش les modules كاملين ديال ال S1، لا، كتقرا فقط ال module اللي رجع لك حتى كيتفاليديه. بالنسبة. Les examens عندكم جوج، كاين contrôle continu عليه 25%، يعني فرض عادي كيكون في واحد ال module، وكاين contrôle final هو اللي عليه 75%. ناخذ مثلا ال module ديال psychologie et sociologie. عندنا psychologie، ال prof ديالها غيدير لكم contrôle continu بوحدو، وال prof ديال sociologie غيدير لكم contrôle continu بوحدو، ولكن في ال contrôle final غيجمعوا لكم examen واحد، يعني غدوزوه في 2 heures. بالنسبة لل contrôle continu، كل prof عنده الحرية يديرو كيف ما بغى، يا اما écrit يا اما oral يا اما ما غيديروش نهائيا. ولكن هاد يعني les modules اللي يقدو ما يديروش لكم contrôle continu غير les complémentaires، اما ال majeur كيكون ضروري contrôle continu. كنتمنى تكونوا فهمتوا. اللي ما فهمش شي حاجة les commentaires نزيد نشرح. ما تنساوش abonner و like باش ديروا فيا motivation نكمل لكم ونحط لكم اي حاجة غتفيدكم ان شاء الله.